أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو الله يبارك فيك. إنما يتذكر أولو والذين يصلون ما ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. أفمن يعلم الذين
وفرحوا
وقرآنا فرقناه لنقرأه على الناس ونزلناه تنزيلا
وبعد إخوة الإيمان والإسلام عشنا في رحاب هذه التلاوة القرآنية المباركة التي تلا علينا ذلكم العالم الإذاعي فضيلة القارئ الشيخ حسن محمد ناصر قارئ ومن يدرس العربية العالم الإسلامي كله والمقيم بالنازل مركز مدينة نصر محافظة البقالية نخلقها على حضراتكم وخبراء الصوت وأبواء الحاج الشكران وأولاده غازل الفراش الخطأ معلم يسري أبو عبد الرحيم الحاج عبد العظيم عز الرجال